الله، انت كنت بتفزع كل يوم. مش عارف انا توت مني انا، مش انا انا توت. ايه ده؟ اثبت انت مين يا خميس؟ ايه خميس؟ انت عارفني؟ الله، انت خميس عارفني؟ تقوم تسرقني يعني ولا ايه؟ اسرقك ايه؟ بس شيل الطبنجه دي الاول. طبنجه؟ يا طالما دي طبنجه بقى يا بنت الخال. انا اللي بقول لك ايه ده؟ انت بسطول كنافه. انت شكران طينه. مش يعني يا جدع بالراحه، وطي صوتك وطي صوتك وطي صوتك. انت بتعمل ايه هنا؟ استنى بقالي ساعه بفتح الباب مش عايز يفتح. مفتاح بان عليه بايظ ولا ايه؟ بايظ؟ ده انت مش شايف. ده انا فتحنا كده. افتح يا عم. خال ضايع، اول مره اشوف خال فضيحه كده. ايه ده؟ ايه انت بتفتح بالسيجاره؟ معلش، يبقى انا شربت المفتاح. انا قلت ايه كده ليه؟ انت مش شايف حاجه. ولع ولع. افتح. ايه ده؟ ايه ده؟ الباب مفتوح. يبقى يلا ندخل بقى. طب يلا يا شيخ. بس بقول لك ايه، وشوش بقى احسن من الضوء تصحى وتعمل لنا فيها المعلمه بجد. اسف يا عم، اسف يا عم. بقول لك ايه بقى، تيجي نقلع الجزم ليه؟ عشان الصوت. صح صح. انا راح.